حبيبي بكره اوണം ماله اونا ايوه بكره شو اوണം شو هذا اونا اوണം ما في شغل اكل بس زياده اكل بس كده اوണം كل سنه في 10 يوم اوണം انت بكره ما في رو شغل لا كيف رونا اوണം لا شو هذا ده في معلوم اول سنه انا ما في رو كل سنه انت في كلام بأونم اونا شو هذا اونا ഇത്ര നാളെ രണ്ട് പിള്ളേരെ ഓണം ഇങ്ങനെയെന്ന് പറഞ്ഞു കൊടുക്കാൻ പറ്റിയിട്ടില്ലേ شو ده في بعض نفر أول قديم نفر في ملبار كيرلا في نفر هذا ماويلي مخابلي ماويلي ماويلي من ماويلي في بعض نفر هذا سيدا نفر هو في كبير هذا فكتر هذا في هذا ستومك كبير في أمبرلا موجود هو على طول حامل كده حامل هو في شبكة داتا دب شو هذا الشارع ماويلي كي قربني هذا شو انت كلام كبير بطن شو هذا هو هذا أكل هو على طول أكل هو هذا نجيب كل ملباري كل ملباري أكل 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 شو هذا مالباري كتمرني وفي وقت ماويلي أوكي زين في هو وقت سنة وقت مرة هو يجي لازم يجي هو ما يريد لا تخبري لا تيجي هنا شو هذا هو خلاص ما في فكر بس هو يجي لكن هو ما يجي لكن في كل نفر داخل فيها ماويلي يجي بس كده معلوم اوكي هو يجي 10 يوم ما في روش يقول اكل شرب بس في شراب ما في لا انت في شراب لا ما في شرب انا شرب ماي بس لكن ماويلي مره ما في شرب هذا نفر سيده ما في مني ما في كده لا ما في قرقر ما في قرقر ما في شيء مشكله ما في شيء انت ما بالي زين ايوه ما قولي लेकिन बहुत यूं बात सहीर नफर ही थी मालूम सहीर नफर सेम चिक्कू किदा सहीर नफर वही चिक्कुमल मावेली لا മാവേലി മോനാണോ മാവൻ എന്തുന്നാ പറയപ്പോ في هو ثاني نفر خلاص ثاني نفر اوكي زين اوكي هو يجي هو كلام هو يريد ثلاثة مكان معلوم بين هذا بيت لا ملبار كيرلا اوكي هو سبي هذا رجل كده هذا لاند معلوم لاند شو لاند كله كلاس اوكي بعدين هو ركيب هو بعدين രണ്ടാമത് ഇവിടെ കാലി വെച്ചേ അത് മറന്നുല്ല മുൻകി ഫോക്ക് هو ركيب فوق معلوم هذا എന്തെന്ന് പറയപ്പോ ആകാശത്തിൽ നിന്ന് പറയാറുണ്ട് هو ركيب فوق هذا اوكي بعدين هو ركب رجل ما في مكان يسوي هو كلام انا ركب in the head معلوم head اوكي ركب كده लेकिन مخابل هذا مسكين है هو كل نفراتك بلاس اكل كله شيء هو زين عشان ما في شرف لا ايوه هو مسكين है هو كلام انت ركب كده زين طيب بعدين هذا صغير نفر لا وامن هو ركب قالي تليلي هو ركب هذا رجل لا اوكي كده اوكي بعدين هو يسوي بس كده وده هو بوش اوكي بوش ايوه بوش بعدين هذا ماويلي رو طاخت مرة طاخت والله لازم ممكن موت والله انا ما اعرف ماويلي بيه تتلو ما في هو طاخت موجود زين طاخت موجود ايوه هنا موجود ما في هنا كيرلا ملباري ايوه كيرلا بعدين كل ايوه شو هذا بعدين كل نفر كلام وقت سنة وقت مرة لازم هذا نفر يجي مين يجيب فيزا هو لا ما يجي هنا بس كيرلا اوكي كيرلا يجي هو كل نفر آتي فلوس أكل كده هو كلام هابي اونم هذا اسم هذا هابي اونم بعد كل نفر كلام سوا انا شوف ثاني نفر هابي اونم إنت كلام سلام عليكم كده سيم هابي اونم هابي اونم ايوه هابي اونم